ما يقرب درجة اللي على بالي طرا كوني جايب من حيزه يكلف مشترى لك زيز مركبه شيوخ قوم واموارا نصف حكام الجزيرة تفضل منتقى ما يقرب درت اللي على بالي طرا كون جيب من حفيزه يكلم مشترى جيب لك زيز مركبه شيوخ قوم واموارا نصف حكام الجزيرة تفضل منتقى نحر شبل الربعه مثل سور الذرى في المواقف لنا خيته ينوم اسم النخا يطبخ روس حميه بسر وجهاره العف الطيب والجود ما يلحق مداه زين مدح فيها له ما هو للي مفترى وفي مدح اخوان رفعه لقينا له طرى جدهم عالشظايا بوقت الانشاره يوم عاد الذئب يذل ولا يلقى عشا ولا ذكرنا كل قرم اللي يغال يتشارى طب سوق المرجله وكل غال نشترى نذكرك يا ابو فرج محزم ما به عرى كمل وجمل ووفى وموقفها احتمى في الوفا والطيب ما نشرك الوخشاء كم صبي هم دربه وحله ما قوى نسل صبيان الجحاد اللي يثار اخباره لا اعتزى خيالهم فج طابور العدا ذول صبيان الخنافر مقزي تكارى وللعدو على خزامة تكسر خطاه ابلوهم لا حفاه اللي عانى بالمدارة ثم شوفوا سماها يطلب الله بالنجاه خبر ضرب الركاد والمشوك الاحمارة استخار الله وهون عن اللي قد بواه والخاتم صلوا على محمد